شو يا ضابط ايقاعي؟ ما مشي الحال؟ ثواني وبيمشي حاله يا نخاع ضابط الايقاع. لك شو؟ يلا يلا حمدي. مشي حاله. هات لنشوف. تناهى إلى سمعنا أن الاستخبارات الفرنسية تخطط لاغتيال زعيم وطني كبير. وليه؟ باين قصة كبيرة. وليه على هالعلقة؟ الله يتلطف فيه.